طبعا ما ادري منين ابديلكم، بس جسمي كله دا يرجف. من اخويا عايش بالمانيا اللي ما يعرف، فمن اول ما اجينا للعراق احنا ما شايفينه، تمام؟ فاليوم اجى، بس انا الوحيدة اللي اعرف، ما حد. متوترة، كلش متوتره، ما اعرف شنو اسوي. اي، فهسه هو حاليا باربيل، دزيت للسايق راح يجي، راح اشوفكم ردة فعله. واي، كلش متحمسه. هاي ماما، طبعا منتظرين صديقتنا. لا، عليكم السلام. نحبكم يا حبايبنا نحبكم، تلقونا بفرحكم وبحزنكم، شوفتكم ونسنا واغلى من نفسنا، قلب واحد ونبضه صار عندنا.